هل ترانا نلتقي أم أنها كانت اللقيا على أرض السراب ثم ولت وتلاشى ظلها واستحالت ذكريات للعذاب. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. رواه مسلم. أي أن الله سبحانه وتعالى يقبل توبة العبد ما لم تطلع الشمس من مغربها. إذا طلعت الشمس من مغربها بعد ذلك لو أراد أن يتوب أو لو أراد كافر أن يدخل في الإسلام ويعتنق الإسلام، الله تعالى لا يقبل منه، لأنه رأى قيام الساعة بأم عينيه. ولكن قبل هذا في خلال 24 ساعة ليلا ونهارا دون استثناء أي حال أو أي وقت، الذي يريد أن يتوب الله تعالى يقبل توبته، لأن باب التوبة مفتوح. فلا يظنن أحدنا أن باب التوبة أغلق في وجهي، أنا أريد أن أتوب ولكن الله لا يقبل توبتي. هذا خطأ. هذا الكلام غير صحيح، لأن الله سبحانه وتعالى يقبل توبة العبد ما لم تطلع الشمس من مغربها. فإذا طلعت الشمس من مغربها الله تعالى يسد هذا الباب ويغلقه، ثم بعد ذلك لا يقبل توبة أحد. فيقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. باب التوبة مفتوح. قبول التوبة مستمر ما دام بابها مفتوحا، فإذا أغلق لم تقبل. قال الله تعالى: يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. يعني إذا طلعت الشمس من مغربها لم ينفع الكافر إيمانه ولا العاصي توبته. ونفس هذا المضمون يأتي في الحديث الذي يليه، حيث يقول: وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. فالله سبحانه وتعالى يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. الغرغرة ما هي؟ وصول الروح للحلقوم. الروح قبل أن تصل الحلقوم الله تعالى يقبل توبة العبد، ولكن إذا وصلت الروح الحلقوم بعد ذلك الله تعالى ما يقبل توبته، لأنه رأى الموت بنفسه وشاهد. يعني الآن جاءت عندهم مشاهدة. أولا كان إيمانه بالغيب، فكان المفروض أن يتوب ويقبل الله سبحانه وتعالى توبته، لكن بعدما ظهرت أمامه آثار الموت ويريد أن يتوب، فهذه التوبة الله تعالى لا يقبل. ولكن لا زالت عندنا فرصة أن نتوب إلى الله سبحانه وتعالى، لأن أرواحنا لم تصل حلقومنا. قال الله تعالى: وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. وقال تعالى: فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا. بعدما رأوا عذابنا، بعدما رأوا يعني علامات الساعة وآثار الموت، الآن يريد أن يتوب ويؤمن بالله وحده ويكفر بما كان يشرك، فالله تعالى يقول: فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا. بعدما رأوا بأسنا الآن لا ينفعهم إيمانهم.
لذلك يا إخوة الكرام، قبل أن تكون حالتنا هذه ونشرف على الأموات على الموت، قبل ذلك يجب أن نتوب إلى الله تعالى ونستغفره ونعود إليه، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يردنا إليه ردا جميلا، وأن يجعلنا من التوابين ومن المستغفرين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.